يا ابني انا لابس تيشيرت كراهات ورفيع، انت فين؟ مش عارف والله. انت فين يا ابني؟ ايه ده كنت علي؟ ايه؟ فين ده؟ انت فين الرفيع ده؟ ما ده تيشيرت اسود. اه تصدق. ايه؟ ازاي؟ آه، عامل ايه؟ الحمد لله. طب ايه بقى؟ ايه ايه يا عم بقالنا كنا عايزين نتقابل من زمان. مره واحد اتنين تلاته. ايه؟ ايه؟ هو انت ده؟ انا علي. كوميك. انا ضحك. اه مرة واحد ايه؟ اتنين تلاته. بقول لك ايه؟ ايه؟ افتح الماسنجر ايوه. نتكلم. يا صاحبي عامل ايه؟ عامل ايه يا زميلي؟ حبيبي اخوك، اقسم بالله عايزين نتقابل يا عم. اقسم بالله العظيم كان في شويه بنات جامده قوي. انا في واحد رخم واقف جنبي. لا مش عارف. مين ده؟ ايوه يا حبيبي اخوك. بص فوق كده من خلينا على الماسنجر واحنا قاعدين جنب بعض كده. حبيبي اخوك بص هنظبط الدنيا وايه وهنخرب الخرابيش. صاحبي هقتل اللي جنبي واجيلك، استنى. فين